السلام عليكم شباب. Donc ان شاء الله عندنا هاد ال prise هنايا، هاد الحمام كامل بغينا نعاودوه. عندنا prise هنايا، donc هنا دار toilette encastrée وهنا دار لافابو. بالنسبة للافابو غنصايبو ليه prise ديال الضو هنايا وواحد l'interrupteur على حساب l'applique ديال المراية. الفوق راه نديرو ventilateur، ماشي هي الاشكاليه. الاشكالية هي كالتالي: هنا عنده جوج ديال السوارت، جوج ديال les interrupteurs، واحد تي commander في ثلاثة ديال البولات وواحد تي commander في بوله وحده. نجيو حنا لهنا دابا، ان شاء الله هاد الباب هذا غيتحيد كامل، هاد الباب كله يتحيد باش يكون coulisse. يعني هاد التيوات هنا، هاد لاصات كلها خصها تحيد كاملة وتحول لهاد الجهة هادي، متفقين؟ يعني l'éclairage، la commande ديال l'éclairage مع ال ventilateur خص يتحول عندي لهنايا. هاد الصورة هذا بغينا نحيدوه. جينا سيدي لهنايا تلقاو شي واحد تنبهم بيه، والو ما كاينش. تنجيو لهاد ال prise هذا اللي دايرين هنا provisoire، ما فهمتش هاد ال prise كيفاش تخدم. فيه tuyau هنايا، اش كيدير الخدمه؟ يعني كاين شي حاجة اللي هي ما هياش، كاين شي حاجة مسدود عليها. جينا هنا حفرنا هاد la partie هادي، ها نتوما تتشوفوا دابا كلشي بعينيكم. هاد الخدمة هادي، الله يرحم لكم الوالدين، هاد راه ما خدمة ما تزفته. هاد الخدمة هادي ما خدمة ما تزفته. هادي اما خدموا خدمة يديو على رحمه الوالدين، اما بلا ما تخدموا. دابا انا دابا كون مثلا جات مثلا كلشي يبقى هو هذاك، جات مول الدار طلبات لي ال ventilateur، في هاد الحالة هادي كاين تخدم الكابلات، خاصك tuyau يكون طالع من هنا لل plafond باش تخدم ال ventilateur. باش تخدم tuyau تسدو بالسيمه، يعني تحكم على راسك بلي صافي l'installation سالات، ما دارش modification. الا وقع شي مشكل في ال câblage ولا كذا، ما دار لا modification لا والو. Donc هاد الخدمه، الله يرحم الوالدين، مابقاش دير ما خدمة ما والو. انا كدير بواطه تسدها بالسيمه بالطريقة هذه، راه ماشي خدمة هادي. ديروا شي خدمة اللي تاخذوا على رحمه الوالدين، ماشي يبقى يسبوا فيكم عباد الله.